وأشهد أن محمد عبده ورسوله أما بعد إخواني الكرام درسي في تعالاتنا ناموسا صومنا الرا ناموس صومنا بكلمة قدما توقف ناموس واجبات في ناموس سنانا حاكام بركاتي سادة جيشورا سرير رايا ذاك نشان خناف صومني آدم يسورة كبا إسيدا ملك صومني مغبوطا ولا يكمل إلا بقيام بها نام صوب سري دابت ولملك غريبوطا جانو سرينا خناف نام سنقو بكلمة قدمة كناف سعادة واجبا لا بد للصائم من مراعاتها والمحافظة عليها تقوى واجبا جيشورا صومنا خرانا تجسومنا خبيث الرئيسة فتورا تقوم من نام سنالت إذا تنفتوا خبر باجي سجدوا خلاف نام سوون جدوا واجبا خيس نابتوا دركم قدما تيرا ناتجي سومنو وانا الله سنتي واجب قدا تيركم الله راغبر الله راسي نابتوا القولية والفعلية نام سوون واجبا هذا خغم جچتي كما تيبي خغم دلرون كما تيرا ومن أهمها الصلاة المفروضة نام سوون نام سومنو جدوا إذا تنفتوا خيسينا دابتو بابو الرياضة نساء نام صوت الكم ورمتوها التي هي آخر أركان الإسلام صلاة صوت الكم ورمتوها درت الفتورة إسين صلاة صوت الكم ورمتوها دي تاكاد بفنتوها أركان الإسلام النادى إسيني إيش شهادة لمالكي فتجب مراعاتها بالمحافظة عليها نبي صومنتو صلاة رجل فجور أركان سرايا جماعة إسينا دابتون أركان صلاة الدفاتون شروط صلاة الدركتون واجب وصلاة الدركتون ليسا واجب وصلاة إلى الدفاتون أركان لم تجسور ولا برباجسان قلنا مصدق فعل جيشورا إيك شهادة لمانتي خلق سوبرتو ولا الدفاتون بمراي إسي جيش لما لينو إسينا خيسن لما سوبرتو جمع وجه مسجد خيسن وإن ذلك من التقوى التي من أجلها شرع الصيام خوني صلاتون شروط سيدي في أركان سيدي في واجبون سنة الفتور مسجد ون تجمع وجه مسجد خيسة الفتور صدى الله الرأي صدى الله خيسين أبجد سوبر خراب ونمسل الرأي جيتو خاني جيتورا وفرد على الأمة حضر كما علماء الرأي أمة الرأي جيتورا سوف يسيرة الجج صدى الله تجج خصوبر حضر كما علماء الرأي نبتج صلاة الفتور صلاة ديسون صدا خالقان نفي آجل صدا ربي صدا كل مفسيس آجل صلاة ججورا حديسون صلاة ديسون وموجب للعقوبة صلاة لتفتوريسون كتاب خالقاتي نمرت سبجيس قال الله تعالى فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا الله سبحانه وتعالى إيجا نبيون إيجا أصحابتاتي وفومدون قوتوا فين يا الله إسان كسلاة ديسن خالفين إسان جلدهم فسوف يلقون غيا إسان سنغرقون مراتان جهنم لك غي جامو غرقون متاني يا الله إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا نمر توبة ملئ صلاة ديسوسا نمر توبة ملئ صلاة ديسوسا للرا حالات أمر ملئ خقاري دلغة ملئ إسان نفس الجنة سينني واتك هنا إسان ميدمن غلط دلغة إسان الرا واتك ميدمني جانا خناك جيس صلاة ديسون صدا خالقات بمسيسا أكما خنا كتاب خالقات بديلنا مغلت ومن السائمين من يتهاون بصلاة الجماعة والرسو من الرا صومنا خنا ربي صلاة سير خصلاة خنا جمع وجه صلاة خلاة صوت جيرانية وقد أمر الله بها في كتابه فقال وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم الله سبحانه وتعالى صلاة جمالك أدليت جرا حالتي خوفلت بك جهاد الجنة ديمني دين صداتنتي بك سنتو جنة ربي سبحانه وتعالى
صلاة جمالة لجيجي لجيجي يا نبي يا محمد أتوقوت هذا إسان كيسد إسان صلاة العبد فلتكن طائفة حالات بطوطوط تكا خالي مجاهدون الراتان خسيوت جنجل الراقتان حالات بطوطوطي جالله وليأخذوا أسلحتهم ورسوت صلاتكم ميشا إساني الله حفظتني سيفي إساني لكمتني ميشا الله إساني إسان فنفتني إسان جيشو رسوت صلاتني جيشو ربنا جيشو كل صلاة جمالا أكان جيشو رجباته واجبته رتوانا مدل الرأي فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم وقالوا بسجودا إسان هاتاني بخيسنتي جالله وتعطي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معه توتي من وجه جولة صلاة ونسوى جنجرة كنوكو صلاة تول مفتي جولة ها نفتو تابيرو توتي صلاة ها صلاة نيسي وجيني دي الله خوني سافرتني ميشا إساني دي تخي إساني حقبتني ميشا إساني حقبتني دي الله خوني مالي تلبي وجه قرآن إساني سد الله سالتي بكديني حمان دي بكدين صدالتو رب سبحانه وتعالى صلاة خوفنا رب حرام بريجت جمع صلاة أكا واجبة رتوانا مدن الرّا أدول بصدام تكندير نمن أسيد مخاصيصة أزانا أزيد تكاملت أسيد كويا نمن سومنا خيسلتو صلاة جمع راهبون إمبر باجو سجد شكري مسلمة خناف أمر الله بالصلاة مع الجماعة في هذا القتال والخوف الله سبحانه وتعالى صلاة وجديد لجمع على صلاة حالة ولد أكما خانا بك صداقة يسد الله ففي حال الطمأنينة والأمن أولى حالتنا قاقا بنفاق يسد بلي مسلمة صلاة جمالا أكان إرد دفتشون إرد على جنشون خلنا وقا صدارة بك صدارة بك جهادة ربي سبحانه وتعالى جمت يجب بك نجينا فاتي جمان أكا واجبا جنشون الدليل وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أعمى قال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني إلى المسجد فرخص له فلما ولى دعاه وقال هل تسمع النداء بالصلاة قال نعم قال فاجب قربانكم عبد الله بن مكتوم خجامه قربان الله تكو يرغم ربي فيا يرغم ربي أنا هركي سادكو خغر مسجدان هركي سنقبو إجابا لا إجابتكو أني جمع آخر رفوندنته نمن هركي سنقبو جان رواء بريد ليست رواء بداه أنا هركسان هركسون قبو جنشور رواياتنا هركسان تكونن قبا لا يلائمني ناوجي ولنقلو نددر بايني خجول لي روان مفتجي أكمنا من قبنيتي جنشور هركسان هركسون قبو يون جراتي اللي أكمنا من قبنيتي جنشور ساتي قبام خنافو يا رجما ربي آتي دوبا نهيم تاجرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصلاة جيرتي أبنانا غري روان ليست يا رجما ربي مدينة بنيسة دمّا بنيسة بكشانة دمّاتي وانا كجوه بوتي خنة دمّاتي كجوه دمّاتي خنافو هركسا كنا مسجدان هركسون قبو حيّمنا دولي جيرا من الصلاة وقامنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أتوزيري لك أبدا صلاة جيمنا حكومة قبانا چكرا كلمة رسول الله أذان لكي ساجين أذان صلاة افتي لكي ساجنان ايجينا لكاجين قال فعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم سلطاتو أواكو جين وقامنا الرسول يدريه قولين فلم يرخص له النبي صلى الله عليه وسلم في ترك الجماعة مع أنه رجل أعمى وليس له قائد بليين نما نسار كسر قبل بل لا أدري قبل نقولي إسمنا وقايا من قولين نتيجة جبنو خوضي لك قبل جنشورا صلاة الرهبون جمع الرهبون إمبر باجس جمع واجب دورت تقوى حديث جنشورا كان دليلا تقوى جنشورا واجبنا صلاة جمع لنا تقوى حديث دليل جنشورا ديسنا وتارك الجماعة مع إذاعته الواجب قد حرم نفسه خيرا كثيرا نم تقوى صلاة جمع لكس صلاة جمع لنا بيولا كسي بليين خيره كوي فوقي سورة وجين واجبة كل في سورة وجين خيره دون كوي ساو كيسيتي جرا جامع جيتو سونس غلط تچاي ساغورا مسري ساي فوقي سيتي جرا فإن صلاة الجماعة مضاعفة صلاة جمع بليين صلاة وما صلاة للرا دچان دون ما غرم كما في الصحيحين من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفز ب27 درجة لمحمد عليه الصلاة والسلام صلاة جمع على صلاة النجاتي
صلاة بيشا صلاة الرا درجات الدبي تربان شعتي جنيه مدرس صلاة السلام درجات الدبي تربان غير واقعي درجات الدبي شنين شعتي صلاة جمع صلاة بيشا صلاة الرا صلاة جمع تورا جال صلاة قربان صلاة تورا من ساخيس سوقي ساخيس صلاة قربان صلاة تورا صلاة جمع صلاة تورا جال درجات الدبي شن تكاغر درجات الدبي تور आकी तिजबी को ते गरीब लमाई गरीब वाला जिते बिशज्जे गरीब जिते बितोर बेती आदा जम्मा के दुतनी गलनी ले तुम माता जे थका सबरती जम्मा सलात फकुर राबुनी गलनी जे तुम जिते बितोर बता थका जिते बिशता जे थका सबरती सलात इखलास सलात अदफलह المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ور صلاه صادقه خشوع الصلاه لربهم خشوع صلاه روح الاجر خنام جتا صلاة جمالا بليين واجبته وجي نبتلا وجي جمر راها فورن نبتدي صلاة جمر راها في خيره توي فوق سيتي جرجت خاصة ناموسا لما سومن الرام صلاة التي نفتو بك عزاني قدمت جمع صلاة مسجد غيثت أكام برباجي سارة قلت قدام الأرقام ورجت وفوة المصالح الاجتماعية التي تحصل المسلمين باجتماعهم على الصلاة من غرس المحبة والعفة وتعليم الجاهل ومساعدة المحتاج وغير ذلك. سلام جمع له بليين واحد دولة نمتج من الصلاة خير هدوء فوق سورة وجه إن جت سورة حكومة إسلامنا فعلسيت جرا حكومة إسلامنا حركات جرا لما فعمل حكومة ولكم بيسكال بمؤمنا ولا لا برسي سورة كيس جرا نمتج سورة مسجد صلاة أكما خنا جتورا جمع صلاة النوالي أرقمو ركتا غرغارات رجتين مسجد كنتوتي وفي الصلاة نمدك ركا ورقو حمتو لفاقه وجمته ركو سبكما ركو ملتو تاتي أرقم ركو سلفاقه إمامتي ركتا من هاگر غاروجي أرشمتي قد قونا مواقع رقا ورقوسي ركو جتورا سن نمسد الآخر في جتو خمان الرأي وصلاة جمع الأرقم الرأي محمد عليه الصلاة والسلام صلاة جمعنا بوا يسير راجع جولا هوغاني في عجمان بيلوان في خيجة إساء كما نهي هوغان قربان تقربه رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذن عججي أزاري جيني مؤذن عججي كامي جيني كامني صلاة قود رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة قده مسكين بجسدي ججولا ووري قبولة تجيري ججو خناكو نبتي جوخفا صلاة قول خير لكتا غرغارو خلالي إبون جيسي تجيري أكما خنا تقوما إسلامي نادا رب سبحانه وتعالى غرغرين فجعينا واعتصموا بحبل الله جميعا تقوم اسلامنا لا خنا خيسا بهرت ورغم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات اكور دي لسان خيسا غرغر بالي انتهينا لا جل خنام جچا نمن مندي وخيو خبر صلاه دار جمع فجورت ورغم اكما خنا تقوم اسلامنا ديغم ورغم جالن تجدون متي ارغبرا خنا تدمما ولا لا برسطنا دما ركعتا غرغار راتنا بمجد وبترك الجماعة يعلم نفسه للعقوبة ومشابهة المنافقين نبتي جدت الجماعة في سورة رمس بلي مسلمة لقو إساء كتاب دينك سورة الرمس أكمل المنافقة ترجمورة ثم اللي شرع الجماعة مقل جماعة مفرجت ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلمون ما فيهما لا تهما ولو حبوا ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم انطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم كنجي إرفاض صلاة وري منافق الرد إرفاض صلاة وري منافق الرد صلاة الشاهدات في صلاة سبيلتي جي صلاة فجري دي صلاة الشاهدات ونس يرو تعبات ويا دلغت ولي وغا مغرب صلاة تكتي نمن غتاي لفا خيج تلغر مسجد بي صلاة رتو توفاتي جي خيسن تن منافقا اكاد توفاتي جي صلاة الشاهدات في صلاة فجري لا اسرا علماء وايد واسا مال صلاة العلماء اتوفات جنة توكو صلاة ربنا ما جي دلغر رلم ويا دلغت ولي كتي شاهدا منا لفا خيج صلاة دي نورفا رفي اوغاني كالكلمس
صلاة وجه أذان يقول بحبي باقي وداني كره مسجد يقول إتورفان خنا جت منافق رت أكار فاتي جل إيمان تيرو خنا كيسنا مو لما باوني وانا منافق رت صلاة لما فاتو صلاة لما صلاة أكن كيس صلاة توجل نمني ساكر مسجد يقول سهيل توجل منافق دوران وانا صلاة وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس جي نما كرسيفا ناجت صلاة لي إسا كرم مسجد صلاة أديكو في إسا صلاة كرم مسجد كرم أديكو نمني سهل أركو دران ربي راغرة برباد جت صلاة واني كرم مسجد إسو فجوج الإيماني خنا جت أكاني كفاتا جمنا بكرت خنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علم لما وصبيخي وان فجري في شايق إسا تجلو كرتر سلا صلاة خنا لما نكفجي رسول الله صلى الله عليه وسلم علم لما وصو شروك اللي تاتي سلا نفاجي شروك اللي سلا تاتي غير واقعي وصولا بيتك شوتا تفوق قدر القدام يخي سلا صلاة الله نفوج البنما وصول كلامي عدد ما كذا كلام مسجد بكش مخلوق كلنا القطع شرط ما تبريبا أسيت خير التابع نم سلا من أنت نفوج واتك شوتا خناقو يحبون العاجلة ويزدون الآخرة علمنا ما كن جد تجوا الدنيا كنا بيمنا جد وآخرة لا ورب الآخرة نم صلاة الخبر سن الرحيم الدنيا تنا خيسة بواجد يفعل خنا كتشي من ما وصوبات كشودا يوم مسجد كنا نرجع وصوبه سلاح نفوج رسول الله صلى الله عليه وسلم خنا أن يادة رسول صلاة تجدد يادة رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة إقامة ورمتنا يادة एक ऐसा जिकुबान को पता जुटी यादे खाना मांसला एक खाना अंदर मस्जिद एक जुटी यादे डीलन सुमाता निकमाई बिरिजाली एक खाना अंदर जुटी यादे डीलन वो जिंजिरू इसा वो जिंगजिरू डीलन सने कोई अबे कुरान राता गरज चूरा और मच सलात ही कुफने घर सने की एक जुटी यादे है जी और वो तो कुरान अबे कुरान को रतनी खाना वो जिंजिरन अब देख साने वो जिगर और वो सलात कुफने की एक जुटी यादे है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम فوحرك عليهم بيوتهم من لسانه التي كبرت ياده جدا ون رسول الله صلى الله عليه وسلم أبينا ما بلسوا أبينا ما مجاسوا سلا شريعة إسلام التي حرام هاتم غرو ون صلاة وجمع خنا واجبات رسول الله صلى الله عليه وسلم نام صلاة جمع را كفرخان ور صلاة جمع را فكنا من لسانه التي بربلسوا تلبيدان ياده رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي صحيح مسلم عن ابن مسعود رضي الله عنه قال من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى أكنج عبد الله بن مسعود نمني سكمتي سبب الله كل مسلم هذه حاتفة صلاة وقنرت بك عذاب سينا قربتي صلاة وقنرت حاتفة هي نمني قربتنا الله كل ما جتوني سكمتي الله سبحانه وتعالى خلق لنبي خيسري خلق شيء خلق ديدي خنافو سلام جمع صلاة خلق شيء رأيي قال ولقد رأيتنا عبد الله بن مسعود فرجي دكمت كوتي جنركي وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق صلاة جمع خلقني لك صلاة منافق ما بكما تيوتي ملك صلاة جمع خلقني كوتي جاركيجي مجاهد منافق ما تدانو بكم نمك سيمله نمنوتي مسلمان کو صلاة الله نبر توت الوقت جاركيجي جبل رسول الله صلى ولقد كان الرجل يؤتى به قربان الركن ودما خجدون لما تديم سفم حتى يهادى بين الرجلين خجدون لما تديم سفم حمس في خيسر امرتي وبرج مسلما ومن الصائمين من يتجاوز بالامر فينام عن الصلاه في وقتها والرسول مرة نام سوون جتودا نمني سوون كوچا سورا والرسول صلاة جماعة أفوني سوي سورا نام سوونا كنا بلي سنيرا أكو مجنون تهج جتودا بلي خبرو نام الجمعة صلاة ما ومخيب المتو صلاة على فتو جرجت يرو يسيرا كيس صلاة ويا كنا تلقى هولي الدنيا تنا برباد أجت ساعة وكنا تيسا سكر سدين تيجا تيسا يرو أسير الله كنا نفاقي صلاة وتيتم أكوار ريفتي جتو ريفما بلية الدور فاتر باقي صلاة وهذا من أعظم المنكرات بلية نبي جتو لغويا لفاقه صلاة يرونة صلاة دندي جمعنا صلاة يوندندي هل كان أطورون سرط حرام أطورون نمي سجد شولا بلية مسلمة سرع برباجوس هل كان رفع
واني صومنا أكانوا في إسماعيل وجه قادرا يورو رفت تنكمان يورو رفت تنكمان بليين تا لفاتي فورتي تا أخابوتي جنگانيج خناب جتا سنة بربادتي جتولا ملكانا الكنين شاتا ذكري قرآن قرآن قرانا لأجل مغاري هاتا مغارو يوري في قيامنا خيسد واجب ربي خمكيتي يورو رتي صلاة مندن دي أكو مخنا واجبتكم مس الدنيا تنتهي إداء مال البرغل سومين تنتهي سوبار كاترا بلوتي جيشو شفاتا أورو تنتهي يوري في كماليتا دينا كير تنتهي كماليتي وهي الرتي خبير أبتوتاني بلي مسلمة بحال كرفني قويا جيشورا dirqama keenya fi dirqama rabbii keenya dirqama qabeenya keenya dirqama lubbuu keenya geessuun nama muslima irraa akka barbaachisaa waashaddi idaa'ati lisalawat hatta qaala kasiiru min ulama inna man akhara as-salata waqtiha biduni udhri shar'iyyin lam tuqbal wa in salla 100 marratin akana jegari ulamaida namni salata takka booda'an seeroo isirra uzri dhammalet akkanumatti ka salata booda'an seer صلاة صلاة كيف لو صلاة بيو صلاة الليل جد غير معنا لقول النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد من عمل عملا لم درجات كذلك درجات سنتي كثير من شيء عددني شيء تخدير يسرد يفهم راجي خنافو إن الصلاة كانت على المؤمنين كتاب موقوتا جربي صلاة بمثل درجة فردية وموقوتا تجي فردية وموقوتا نمتي جوسه يوم هندا عصري فولي سام رتوك وتكاو أكادو ديمتو تخبودا سيوتا أكمل جت رسولي حركة كاترا فولي هرام جاته تمكنجيسه أكادو بعد خسارة سيوتا فولي يوم سيما حال نبر باتش نمرة بيتامرلا كيفن بيسالة كيفن بيسالة شكي من عمل عملا ليس عليه أمرنا بدا مبرتين خونس بدا والرسول خلاق قرين عليه الصلاة والسلام خلاق قرون بدان فولي يدي كيسنتس أكو مخنا عبادة خيستيس بدان أرجم تيجتشو خنام جت صلاة يورو ركب ديوان تهيب يورو ركب ديفنشون أكام برباطي سادا خيستو نام سوون نبني سومنا رتيفتو بورا توكو صلاة جتشو ومن الآداب الواجبة أن يجتنب الصائم جميع ما حرم الله ورسوله من الأقوال والأفعال ديكا موبن واجب وبنا نام سوون ديكا موبن ما تهرّا بوليين نبي سومنا رابعاتو كما شوفان الله سرت أرام كريرا شوفان الكمال ربي صلى الله عليه وسلم سرت أرام كريرا رابعاتو كما خجل شوالي جبت له كونه رابعتي خجل رابعاتو كما نبي مسلم سومرتو خجل رابعاتو كما وسوق وصل لرته خجل نجت شوالوان آداب رته وكا آداب رته وملاكو تفقه سبب خجل دوام مدتنا مجيء خلاف رسول الله صلى الله عليه وسلم خجلني دلتنا مجيء ساجي دلين كره بدان مجيء سديدي بدان تو خجل رابعتو هم جتورة خجبني ساتبيانه حتى يكتب عند الله كذابا هم الله جل تندو خجبا جتور بري فموديا خناف جتوريين ربي وكونوا مع الصادقين ورّيك بعض بدو جتاجي نام سوون إذا كم قدما تيرنا بوليين نبي سومنا خجبا رافعاتو خجبا جتور إخبار ما يخالف الواقع هو الإخبار بخلاف الواقع خجبا جتور وان أرجمته وان خلق ودي سورة جتور أما أرجم الرجوع نبتي جوجي خجبا جرا أكما كان مس الرجوع خجبا ربي مدر خجبا خاو إرجع ربي صلى الله عليه وسلم خجبا خاو ربي تكنا جيجي ربي توان ربي تي إفسو رسول الله عليه الصلاة والسلام أكنا جيجي إرجع ربي تي إفسو الرجوع خجبا را خون مالي الله إرجع ربي توان خجبا وا إسحاق كنا جيجي الله إرجع ربي توان إفسو مالي تعليل حرام أو تحريم حلال خنا خيسون نجد وان ربي حلال كده حرام كده وان ربي حرام كده حلال كده كيس جل وقال ربي نكنا جل محمد عليه الصلاة والسلام كنا جل وان جل سويه حلال ده نمني حلال جل حلال كده تكاون سر ربي حرام كده يوتقى حرام جل نمني جل دي خم يكون سامر دين جل شورا دلي كدارة إرار جمجل خنا ربي ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إسنجينا وأنا رب خيس جت جت خجبا ونكون حلال ونكون حرام إنجينا لتفتروا على الله الكذب خجبا كالله رتكم تريم جت الله إن الذين يفترون على الله إسانا خجبا الله رتكم من إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون إسانا خجبا الله رخايا
إسان من كاهنين متاع قليل ولهم عذاب أليم أنا نواتي كيف جدنا الدنيا دي إسان كتان على ساتي تعالى خناب تشكرين كنا صوبنا نمي صوبنا كبو إرتي دفتو أبو راي خنا راجع شورا بيني إن شاء الله ورغل غلوانا بيجي بنوات تيب غري أحكام صوبنا تأتي دبرة غري أحكام صوبنا راكوريين نمي صوبنا توك وجه شورا وان صوبنا إسحاب الليسو هندر راي راي بيكو بابا وان صوبنا بالليسوس إذا كنت قرآن بالليجل warre wonni somana balles nyaachuu beeka daaliin beeka nyaachuu somana balles namtichi wo irraa fidaan nyaatee dhufe somani badu jenni beekaa yoo fakkisiise somani ni bada beekaa yoo fakkisiisu baate immoo somani ni badu jenni hobban somana balleessitii jenne hobban somana ni balleessitii kanas jechuudha hobban raa ittisuu qaba namni musliimaa akkuma kan ammas wanni somana ballees wanni aadaa dhiini jechuudha fayyummaa dubartiirraa bahu somana balleessaa jenni خنام جتا أدو بسر ساخان وندي آداد وندي تيور كسومن نسيداني بداجن خنام كيا سنسين كسومن لكاتيا كفردسن أدا خبر قبدي صلاة مبدا كفردو سومن آدني سومن ني وان آدتي وجي فياتو خنام جتا كما خنام بس وندي سومن بلس بولي مسلمة بيخا كبكيسي سودا كما خنام بشار سرتي كرا كنجاني وكتورا جنة خنام رأي بيكون أكما خنام كيا كيسن إيغا فجرين بيهور وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم نبي سبحانه وتعالى ألقان كيسة وروج الرفن أيام هذا وضوء يقفجين بهبودا ورد اتدهاتون سوما نسلم الليسة عدل منات وجبسيس أكما خنا ملك كفارتا مغنزي تيتو لسرات وجبا نبي يا وروج الرفن تكاجة چودا قبل بلسيس تكاكو ججا كيا جهاتما باطي لما والفانا رول انتعاسي سوما نقبا يو كيا تكفره guyyaa jahatama keessatti guyyaa tokko yoo fure istinaafa jalaataa haalatti irra deemuu qabaa jedhe kanaaf jecha akkuma kan ammas miskiina jahatama nyaachisaa buleeyyan musliimaa kun kaffaartaanama jechuudha guyyaa warra wajjirate hundinii guddaadha jechuudha kana jechuudha beeynee akkuma kana beekaa namticha harkaayyoo fedhii irraa qabaasu taatellee soomani ni bada mumbaduu jechuu keessatti khilaafa guddaatu jira garii ulamaa ni badaa jedhe garii ulamaa hin baduu jettee kana walumti qotaasisuu kun jirtu namni jechuudha soomana qabu من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه جت خجبا دلقا فقطوا لمن لكسين نياتا رباقي لكسوا غيسة ربي بدرتان جنت جنيه ومن عليه الصلاة والسلام أكما خنا من لي لمو سومنا من ليستو تكاري من ليستو تكمل ليستين لمو سومنا من ليستو لمو بكا نياتا بكا رباقي دا بكا نياتا نمابو تغزاء لاغنا تنماتا دسول سومنا من ليستي جنيه نمي ستركاسا جيجن فينا بانو فرنا قبا limmo nammotu ta gamata fafanan nama wararan takkasii jechuudha ta bishaaritu ta bakka laaqanaa hibbuun soomana balleessituu jedha kanarraa jechuudha wanni ulamaa keessatti waldhabde immoo limmoo nama kafarra waraanantu osoo namni isiidhaaf hundee keessatti illee fudhatte funyaanillee namoolee nama deebite kun soomanni isiidhaaf jecha hin baduu jedha kana jechuudha waan soomana balleessu akkuma kana mallee wanni soomana balleessa jimmoo aadadatti kanamni keenya haasa'u ka soomana balleessidhee jira wanni zaata qabu waan qaama qabu keessa yoo seene soomani ni bada jechuun olola malee walaacha soomani badu fakkeenyaaf yoo funyaan kuma if keessa soomani badaa jala gaafa dura akkuma kana yoo gurra kuma if keessa soomani ni badaa jala kuni walaacha soomani badu soomani waan isa balleessu waa haga sagalii waan amma haga dubbanne kana waa haga kanarraa ifeenan soomani jechuudha hin badu garuu galata soomana akkaan waan akkaan nama jalaa gabbuusutu jira waan galata soomana akkaan nama jalaa gabbuusu sunna mahamatuufaa nama walitti diru wanni kanaa jechuudha waa haraam gorgada yeroo hundaa'u haa ta'u garuu isiidhaaf jecha soomani badee qada kafala hin jennu asirraa gaafii takka ammas teeda gaafatamtee hin deebiin nam tokko jechuudha yoonifi soomana tokko soomanee bara dambe soomana qadaa qaba soomana qadaa qabaa fayyaa dhabaaf jecha ture uziriidhaaf jecha soomana ofuru qadaa kana otoo hin kafalin soomani lammaffaadhaa kaisana dhufu yoo ta'e akkam godhu qabaa kajeema kanaaf jecha soomanni deynii haaliqaan yeroo dhala soonii fi soomanni kun hin dhufne soomanuu dhaqaba guyyaa kudhan sirra jiraatee soomanaaf yoo guyyaa kudhan hafe guyyaa kudhan san tattaafattee fixuu qabdaa jee waajiba waan ta'eef jecha kanaaf jecha soomanni qadaa soomanaa waleeguu qabu kafalamuu qaba haa ta'u garuu namoonni qadaan irratti wajjabu kun namaa kamii nama soomana tokko qadaa godhee
إرّا وان كفريسا إمالا قداغو فيلما قداغو هذا هو فيلما سنرى فيه بقولنا رجعتينا خناف جتا حساورا كفيلا جيسا تيت موسيرا كيسه هنگا سومن نقول رفوتي يوني في خداع كفرين تاج أكم غدا خاجا مجتو نامتي يوني في فيا نمي فيلما سنرى أسو فيا هنرجتين فيا هنرجتين إتفو في سمانا متى بوتو يسد في أجامة رمضان نقول رفوت هكذا هم مسكين جالس سوبا هكذا هم مسكين جالس سوبا وهو بوتو يسد تيجي ربي فعدة من أيام الخرج فعدة من أيام الخرج أنا إني هنرجع إذا نقول إذا نتعالى بقول يقول من الرا ربي يقول من الرا خيسة نجار كده فيار كده سن الراجع تقول إذا نتعالى جربي فقطي خلاص جت نبتي يقول من الرا فيار هنرجع نوانته إتفو في سنجة جورا فيلا بمزمني جموفا خيسة وجنتو نبتي تكسي تكمل خيدا حاصل لساني خكسي جورا إني أداسن وابسكينا جالسوبا خامو في نمبرت إيجا فوري ودي نمبرة كورنا ركتة وتو مداي كفلة رمضان رن فخون خوني خكنا خون بوليجن سومنا خامو في خنا سومنا خامو في خنا سومنا خبرنا ده بكتارة تيجي خنا سومن مثل سومن ماله واني سبب كفو هنجرو جاي جمهور العلماء واني سومنا كفو هنجرو غارو سومنا بيتش سومنا مودي رمضان في راكا منا كيسن ulama ini warra mazhaba keessatti gargar baate kanaaf jecha garii ulamaa'idha namti chokol soomana soomaru wajji muddii fi khabaru qaba miskina nyaachisuu qabaa jedhe kana jennaan lakki muddii rabbii sanatti waajiba goone rabbiin fayyadatu min ayyaami ukhra je guyyoowwan lakkoofsi khabatiin sanatti haala guyyoowwan biroorraa je kanaaf jecha namtichi booda aasuu isaatiif ni dilaawe deenyi haaliqaa khabatii isaa booda aasuu saniin dilaaye soomana sabbichaa soomane bareeche gamana bitti tooba adii buujana rabbi isaa dhiifamaa kadhatu jedhee deddeebi'ee jechuudha akka kanaatu deebii waan ta'edha baranneeti inshaallah gaafii lamaatiin kana fudhannee darsii keenya tagalgala kanaa gara kuunatti deemna inshaallah yoo gaafiin jira gaafiin ni jirti yoo jiraanis gaafachuu keenya dirqama namni وام بركورا أحكام الشريعة بركور واجب والله لو كتابك آجل رب فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون جاء وام بينو نمت قصتهم غارين أراهيتم إن شاء الله درسي في جتك الله أنا أصبحت المرة وبالله التوفيق